لان سائق القطار ما يمكنش يدير مثلا القطار من فاس لمراكش. راه déjà كنت ذكرت فيها في واحد الحلقه، لان تنقسموا بحال دابا الناس ديال وجده تيجيبوا ال train لفاس، الناس ديال فاس، les conducteurs و les chefs de train ديال فاس تيديو les trains soit كينيترا soit كازا، والناس ديال عاوتاني كاين les brigades ديال مراكش هما اللي تيديو مثلا ال train soit من قنيطره او من كازا لمراكش، لان تنعرفوا بان les trains هذا ال voyageurs ولا اي كان تيكون، حتى بالنسبة les trains marchandises تيقسموا الطريق، لان سياقه القطارات تتطلب اليقظة والحذر، تتطلب الانسان خصو يكون vigilant، لان بحال اللي تنقول لكم ديما ما عندناش هامش الخطا في القطارات. ما عندكش، بحال اللي قلت لكم في واحد الحلقه، le conducteur n'a pas le droit à l'erreur، un conducteur de train n'a pas le droit à l'erreur، لان الخطا لا قدر الله تساوي الكارثه. وبحال اللي تنقول لكم، quel que soit هذا التقدم العلمي والتكنولوجي وسمي اي شيء، لا بد العنصر البشري تيبقى عنده دور حاسم، تيبقى عنده un rôle crucial في la sécurité ديال les circulations ديال ال train، في امن وسير القطارات تيكون عنده دور حاسم.